البنات، هي ديال الرغيفه اللي غندير معكم اليوم ان شاء الله. الرغيفه ديال العيد اللي كتجي خطيرة، هي هذه ضروري خصها تكون في الطبلة خطيرة ديال العيد الصباح. يلا البنات نبداو. بسم هي هذه مورقه، نتوما نقسم معكم وحده. هي هذه، هانتوما شوفوا كي جات. هانتوما اللوز ما كيتهرق ما والو، كيبقى في وسط منها معلكه شاربه العسل. يلا البنات تبعوا معنا حتى الاخر تفهموا المراحل كلها. يلا بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب. كم البنات، مرحبا بكم عندي اليوم فيديو جديد ان شاء الله. غنديروا معكم واحد الرغيفه اللي هي الرغيفه اللي ما كتخطاش الطبلة مكناسيه. هنا البنات عندي واحد الكيلو ديال الدقيق، غندير جوج شكلات، وحده خاوية وحده عامرة غتكون باللوز. هنا البنات عندي أربعة ديال المعالق ديال الزبدة اللي هي ذوبتها، حيدت من هذاك اللبن ديالها. وعندي هنا 4 ديال المعالق ديال الزيت. عندي هنا الزعفران شعره اللي هو ذوبته في مزهر، وهنا خليته سميتو. هنا عندي البنات الملحة، عندي معلقه صغيرة ديال الملحة هي هذه. وعندي هنا واحد المعلقة ديال المسكه اللي هي دقيتها مع شوية ديال السنيده. وعندي البنات هنا الخرقوم معلقه كبيرة غير عادي مقاده. وعندي هنا النافع وحبه حلاوة مدقوقين حتى هما مطحونين مغربلين. وعندي هنا واحد المعلقة ديال القرفه حتى هي معاهم صافي، والملحه. وعندي خمارة. وعندي هنا بنات العقدة اللي هي درت فيها حتى هي واحد جوج معالق ديال الزبدة. وعندي هنا 4 ديال اللوز درت فيها واحد المعلقة ديال المسكه هي هذه، غادي نعجنها باش غادي تخلط. وواحد المعلقة ديال الزهر ولا جوج معالق ديال الزهر، المهم بالجهد اللي غادي باش غتجمع هي هذه. هانتوما فيها مطحونه مع واحد 3 ديال المعالق ديال السكر هما هادو. هانتوما ها هي، شوف كي جات معلكه هي هذه. هانتوما هي هذه العقدة ديالنا ديال اللوز صافي. ان شاء الله هنا غادي نبداو نعجنو، هنا غادي نبداو العجينة ان شاء الله صافي. هنا البنات غادي نحاولوا نغربلوا هاد سميتو، ربما تبقى فيه شي هذا. المهم عندي انا هنا كيلو ديال الدقيق هانتوما، وربما تكون فيه شي حبه باقا ما دايراش. وهذا هذه معلقه ديال القرفه هي هذه صافي. هنا عندي المسكه هي هذه حتى هي اللي مع دقوقه مع السكر، نشوفوا باش ما تبقاش فيها شي حبه، حتى هي صحيحه صافي. هنا غادي ندير هاد الخميره حتى هي ديال 7 غرام هي هذه. انا ما غندير لا خل لا والو، غندير واحد المعلقة صغيرة ديال الخل صافي. هنا غدنا هاد الخماره، هنا غنديروا الملحة هي هذه. عندي انا معلقه صغيرة ديال الملحة، وعندي هاد 4 ديال المعالق ديال الزبدة هي هذه نتوما. وعندي هنا بحال 4 المعالق ديال الزيت و4 المعالق ديال الزبدة هما هادو. هنا غادي نخوي هاد المزهر اللي هو ترطب ليا مع الزعفران شعره، وهذا غنخوي هنا. هنا غادي عجناها هي هادي نتوما. صافي غنخليوها ترتاح شوية. هنا هادي كورنا هاد اللوز هو هذا كورناه، غنحطوه على جنب. العجينة ترخات، غنمسحو هاد السطح العمل مزيان. نديرو له شوية ديال هذا وكنرجعوا البنات. العجينة طلقات ليا هي هذه، غادي نشدها غادي نخدمها بواحد الطريقة اللي هي تجي سهلة. هانتوما نطلق هذه هكا بلا دقيق بلا حتى حاجة. هنا غادي سميتو غنديرو هكذا واحد 4 ديال الصبعان وغنمشيو عليهم هكا، نديرو 4 الصبعان اخرين نمشيو عليهم هكا، ونعاود نحطو 4 الصبعان اخرين وغنمشيو معاهم هكا. هنا عاوتاني غادي نقطعو هادو هكا، نعاود نقطعو هادي هكا، نعاود نقطعو هادي هكا. هنا غادي نقطع هادو نحطهم هكذا هكذا، وغنغطيها البنات باش ما تشرقاش. صافي هي هذه العجينة ديالنا راه طلقات، جات غزاله في الحقيقة. انا هكذا كتجيني سهلة. غادي نجيبو هنا غنديرو شوية ديال الزيت وهذا هكا، نوركو على هاد القنات باش ما يبقاوش غلاط. هادو هكا، وغادي نشدو هاد العجينة هكا. هذه طريقه سهلة في الخدمة. هنا غادي نقطعو هذه هكا، ونقطعو هذه هكا هكذا وهكا. هنا البنات غادي نهزو هذه ديال اللوز هي هذه، غادي نشدو الزيت، غندهنو شوية ديال الزيت. انا عندي هنا الزيت باش كندهن هانتوما، ولكن خصكم ترققوا هادي. هنا كنحط هادي هكذا وكنمشي على هادي هكا، نعاود نقلب هادي، غادي نغطيها باش ما تشرقاش، باش كدير ديك القشرة. هنا كنطلق المدلك غير بشوية هكذا هكا. هادي طريقه سهلة احسن ما كتلقي بصبعانك نيشان. هانتوما هي هادي، هانتوما راه رقاق هكا. صافي وكنجيب هاد اللوز ديال سميتو الزيت، شوية الزيت هكا اللي هي كندهنو بها هكذا. هنا كنقطع هذا هكا هكذا وهكا وهكذا. هنا كنجيبو هذه العقدة ديال اللوز كنحطوها هنا في هاد القنت، وكنقلبو عليها من هنا، وتنقلبو هاد الجهة الاخرى هكا هكذا، وتحاولوا تقدوها هكذا. حاولوا هاد اللوز هذا تقدوه في الدقة الاولى فاش يكون في الاول. هنا كتقلبوا هادي هكذا، وكنعاود نجبدو هاد العجينة هادي نحطوها فوق من هادي هكذا، وهادي هكا كتجي مورقه. وكنعاود نقلبو هاد العجينة لهنا، وكنحاولوا نجبدو هادي هكذا هنا، ونعاودو نطويو هادي لهنا. هانتوما كتجي رغيفه مقاده هي هادي. هانتوما هكا، وكنحط هنا، وهنا عاوتاني نطلقو وحده اخرى حتى نوريكم وحده اخرى كيفاش كندير لها عاوتاني. هذه كتجي شوية شكل هكذا. غير بشوية مع العجينة باش ما كتعواجش وصافي. هما راه كيطلقها، ها هي مطلوقه. كنعاودو نهزو هادي هكذا، كاع ما تخافوش منها، نعاودو نقادوها غير باش تجينا مربع، باش يعطينا ديك القاده ديال هادي. هنا كندهنو بالزيت هكذا. هنا نقطعو هكا هكذا، هانتوما نعاود نحطو هادي هنا العقدة ديال اللوز، ونعاودو نطويو هادي ونطويو هادي. وهاد العقدة ديال اللوز كنعاودو نهبطوها هكذا باش كنكونو كنصاوبو، ونقلبو هادي لهنا. هادي طريقه سهلة هكذا هكذا هكا. كنعاود نحطو هادي هنا، نعاود نجبدو هاد العجينة هادي نحطوها هنا هكا، ونعاودو نقلبو هادي هنا. هانتوما يا هادي السميتة ديالنا الرغيفه ديالنا. صافي غنبقاو على هادشي حتى نساليو ونرجع معكم نصاوب معكم واحد الطريقة اخرى البنات. هي هادي هانتوما، هادي طريقه اخرى غنشديها هكاك صافي. هنا جبدو هاد العجينة هكا، جبدو هادي جبدو هادي. هنا نديرو شوية الزيت، ضروري نديرو شوية الزيت. هانتوما غادي نجيبو العقدة هي هادي، غنحطوها هنا، غنطويوها البنات هادي هكذا. نحاولوا نبسطو هاد اللوز هذا هكا باش تجينا الرغيفه معوطه هنا هكذا. هانتوما هنا نديرو شوية ديال الزيت هكا. هانتوما هنا كنقلبو هاد العجينة هكذا هي هادي. هانتوما ونعاودو نقلبوها هكذا هي هادي. هانتوما شوفوا كي جات الرغيفه حتى هي كتجي ممتازة هكذا. وغادي نحطو كتطلق حتى هي تجي معوطه، تجي العوجه لا حتى حاجة. هانتوما نعاود معكم هاد الاخرى هكذا. كنمدلك نطلقوا العجينة حتى تطلقات مزيان هكذا، متخافوش منها واخا هكاك هكذا، نعطيوها الخاطر. هنا كنجيبو الزيت، كندير الزيت هكذا، وكنعاودو نجيبو العقدة ديال اللوز هنا نحطوها هنا ونقلبو. هانتوما هكا، هانتوما هكذا، ونعاود نطلقو هادي هكذا. هنا البنات هي هادي الرغيفه ديالنا. عند هنا درت بلاطو مصوبه، وهذا انا غطيته هنا باقي خليته هنا محطوط صافي على ما نقليها ان شاء الله. هنا البنات درنا الزيت سخنات، هي هادي هاد المقله ثقيلة صافي. هنا كنقلي الرميت الاولى. هنا البنات شديتهم وتقبتهم كاملين، كرصهم حتى كرصهم، ودرت لهم ديك الكوفرون ثقبتهم مزيان كلهم. كنثقب وحده بوحده، كندير 3 ثقبات في كل وحده، كدير فيها 3 ثقبات ولا 4 باش ما كتنفخش وما كتخواش العمارة ديالتها. هي هذه البنات، شوفوا كي جات. لا هي كتقلى على خاطرها. هانتوما كرمي وحده بوحده. عندي الزيت انا سخنت صافي، نقصت العافية، نطيبها على المهل ما كتحرقش، ما كطيب. جات البنات خطيرة في الحقيقة، جات. لا نبقاو هكا ونقرص وكرمي، اللي قرصتها كرميها. كنوريك عليهم البنات وكنقادهم حتى اللي عوجه كنقادها وكتجي معاوطه. هنا انا كنقلي في الليل، عندي شوية الضو ناقص، هنا نجهد الضو صافي. كنقلب هاد الفرشيط لابس الحدايه حاطاه اللي غنطفيها فيه. البلاطو اللي حاطه فيه كنقرص فيه نيت، وهذا هنا انا طرمي في العسل صافي. هنا طابو اللي طابت كرميها بالعسل. هانتوما شربوا العسل. انا دايرة اللوز فيلي محمر شوية، وعندي الزنجلان حتى هو محمر. غندير شوية بالزنجلان محمر وشوية باللوز فيلي، يجي فيهم واحد المنظر خطير في الحقيقة. وهذا البنات الرايف ديالنا ديال اليوم كيجيو رائعين، كيجيو مقرملين. نتوما اللي بغا يدير العجينة فيها اللوز ولا شوية ديال واحد 2 معالق اللوز يديروهم و2 معالق الزنجلان، ولكن بلا ما يتعمروش ماشي مشكل. هذوك اللي بلا ما يتعمروا كل فص منهم صافي. هنا اللي شربت ليا غادي نحيدها، كنحيد حاطه داك الصفاي اللي كنصفي فيه اللي طابت غادي نحيدها، واللي تعسلت كنحيدها صافي. صافي هو هذا الرغيفه ديالنا، هي هذه اللي ما كتخطا حتى دار مكناس. الا ما كانتش الرغيفه بحال ما كاينش والو نهار العيد، ضروري الرغيفه في الحقيقة. هانتوما هي هذه، كاين حتى الليلة ديال العيد كتوجد كضرب الصباح. هنا البنات هما هادو، هانتوما هنا اللي كتشرب العسل كنحيدو من العسل، اللي شربت العسل كنحيدها. هانتوما يجيو متقادين، اللي كيتقبوا ما كيتنفخوش. هذا سر من الاسرار، تقبوهم باش ما كيتنفخوش، كيجيو مقادين. وهادو هانتوما الحقيقة كيجيو رائعين. هانتوما هما هادو الرغيف ديالنا المعسلين، كيجيو ولا اروع. تبعوا البنات هما هادو. شوفوا العسل كي جا، العسل عاد صوتو صافي. كنبقى على هكا على هذا الشكل هذا. انا ساليت، قربت نسالي. انا كيلو هنا عندي صوتو. انا هنا كنقلي في الليل. هانتوما التحمرات كنحيدها هكا، كتقطر من الزيت البنات، هما تقطروا. جاو خطيرين. هنا زوقناهم وحدين بالجنجلان ووحدين باللوز effilé. يلا البنات ديروا اللايك، فعلوا الجرس يوصلكم الجديد ان شاء الله، والسلام عليكم. البنات نسالينا هي هذه الرغيفه ديالتنا، شوفوا كي جات ما شاء الله. في الحقيقة جات خطيرة في الحقيقة، واحد المذاق واحد الريحة عاطيه فيها. هنا النص درنا ليه نص هكا ونص هكا، شوفوا كي جات مقرمله البنات. انا غنقسم معكم هذه، شوفوا كي جات اللوز ديالها كيبقى في قلب منها، ما شوفوا كي جات معلكه. هانتوما اللوز كي باقي فيها ومعسله. شوفوا البنات يا هذه الرغيفه ديالنا. يلا البنات تبارك الله عليكم وعشركم مباركة، والصحة والسلامة والهنا كيف بغيتو ان شاء الله. يلا دوزو بخير ان شاء الله الرحمن الرحيم، يعطينا ويعطيكم اللي فيها الخير.